اشتغل عليه. عجبتك؟ هلا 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 هلا. كلش احبها. حلو. شوية غيرت ال look، احب الالوان. ال look هذا احمر على اصفر على، بس شوية الفتحات over. وشوية حارة. حارة مو. عادي، بس الموضة. مشكلة، خلينا نشوف صاحبنا. شوف شلون كمش. انت جبتها؟ ليش؟ شنو؟ يا ستار يا وليدي حبيبي، احكي، ايش عندك باباتي؟ والله ما ادري شو اقول لك. لا لا، قول، انت جاي يا مسلوم الميتافيزيقي اللي بنفسك، قوله وان شاء الله مشكلتك محلوله. انا امنيتي اقول لك. عزيزي، اخذ راحتك، قول كل اللي عندك. شكرا خالك. خالة شنو؟ شنو خالة؟ يجوز هم خالتي صديقتي. ما اعرفها. لا، عاد يجوز من باب الاحترام والتقدير قال لك خالي. انا على ابو الاحترام والتقدير اللي يكبرني. هيك احسن؟ خليه لطم يبكي بكيفه. خلستي قام يبكي. يقول لي خالة العاد؟ لا، ما احنا جايين نشتغل نهزم بالزباين. ما يقول لي خالة، جرح احساسي. يلا حبيبي، يلا عمو، يلا ابوي، كافي كافي لك كافي. اسمع، على كيفك حبيبي، قولي اللي بنفسك وبلا بكي، واعتبرها مثل خالتك. خالتك شنو؟ اعتبرها مثل اختك الصغيرة. إيه. النونو. إيه. yes. احكي لي باباتي، ايش عندك؟ والله عمو ما ادري ايش اقول لك. هسه هل ما ادري لويش خوب ادري وفوت بالسالفة. اني؟ اي. اني؟ هسه مو قلت اني جاوزها، اطلع قبل. متزوج. ما شاء الله، الحمد لله، ابرك الساعة. وشنو الرباط بابا؟ والله ما ادري. اني؟ اي، مو قلت اني، رجعنا عليها النوم. زوجتك بيها شيء؟ اي. اكو مشاكل بيناتكم؟ لا. مريضة؟ لا. لا، ايش بيها؟ اقول لك عيني. ها. مريضة مدري، تعالي اقعدي بمكاني وتفيزقي. ما يحتاج، متفيزقة من مكاني، دمرني. خلينا نشتغل. خذ راحتك. خلينا نشتغل، جاي هنا العب. خلاص، العفو. شلون يعني بطل؟ طبعا انفعل من وراك. وليدي، انا ترى دا ادخل معارك يومية ويا الجن على مود اساعدكم، والجن ترى يرعبون من عندي، جيب اسمي قدامهم شوف يظلون يختضون هيك. مو كلهم، بعض من عندهم، اكو بعض منهم يخوف. هسه تحكي لي مشكلتك، مو صارت بيها فزه، ايش بيك انت؟ لا تخاف. زوجتك ايش بيها حبيبي؟ جنيه. وقعت قلبي، سهلة هاي. جنية. جنية، ليه ان شاء الله مو مشكلة وليدي. راكبها جنية يعني. لا، هي جنية. جايبت لي، جايبت لي. ما جنية. لا تفضحنا، لا تفضحنا، طبعا استاذ سلوم مقهور عليك وما يعرف شو يسوي. إيه، لا طبعا مقهور، تعبان، خايف. انا خاف، انا اتعامل ويا الجن مثل عادتي. اسمع وليدي، جيب لي اسمها واسم امها. انا ما اعرف اسمها، اعرف اسمها. يعني اسم امها ما تعرفه؟ لا، ما اعرفه، اذا تريده اعطيك اياه تحكي وياها؟ لا لا، ايش اسوي باسم امها؟ معقولة يعني انت ما تعرف اسم عمتك الله يسطرها؟ مو مشكلة، اعطيني اسم زوجتك الجنية، شو اسمها؟ اسمها حثروده. لا لا، مش تاكل حثروده، اريد يعني اسمها. اريدها وياها بصل. اسمها حثروده. حثروده؟ ايه. ايش قد اسم حلو، ما شاء الله، جميل الاسم. مهله جمال، صخام صخام، مهله جمال. شلون سمعت، شلون سمعت الجنية هاي؟ والجميلة. ولك لولو، اذا تحكين علي قص لسانك. هاي عليك. جت جت. انتوا اثنينكم ماخذين رجلي حاصل فاصل. لا، حثروده. انا حثروده. اي. ويا حثروده شو بعمري وغير الالم والفزه، ويا حثروده. قفلتي، اي روحي كيت علي انا جمر.